Bonjour، باش نحكي لكم على les coulisses اللي صاروا البارح في السواري نتاع سمراء. برشا ناس، فيديوهات في تيك توك تدور وكلام وعياط وحس وما فما حتى شيء. معناتها الناس ماهيش قاعدة تعطي في الصحيح. البارح في السواري نتاع سمراء، بحكم انا كنت في l'hôtel مع l'équipe، مع سمارة و l'équipe كان لابسين حوايجهم حاضرين، l'équipe بلغتنا احنا شانعين، يحبوا يعملوا une grande soirée. فجأة يجيهم تليفون، الصالة غاز، ضرب حاكم. مشيت انا personnellement، نحكي على روحي، انا مشيت حتى الفياتو فاتي لل local، نلقى ستة كراهب نتاع بوليسيه، وحتى الناس اللي هبطت الفيديوهات شافتهم، ستة كراهب نتاع بوليسيه، واحد l'ambulance، الكرهبه نتاع الطبيب نتاع l'ambulance. من بعد جات الباقه اللي هي ال escadre اللي تخرج نتاع البوليسيه اللي تخرج الستادات و les manifestations جات. Alors شنو هي الحكاية اللي صارت؟ Les sécurités لقاو عباد مدخله سكاكن، عباد جاية تسهر جايبه معاها الغاز. C'est normal باش يهلوسوا les sécurités، يخافوا على رواحهم، يخافوا على ال rappeur، يخافوا على الناس اللي منظمة الحفله. ومع ذاك الناس الكل، ال rappeur قال لك ليه، انا باش نخرج وباش نعمل معناتها الناس جاية من بعيد، جاية من روما، من تورينو، برشا بلايص، باش نعملوا سواري وباش تمشي منظمة ومريقله. لكن ناس ما زلت تدخل في الحديد، شدوا أربعة واحدة، أربعة بومبيت غاز، سكاكن، ضرب les sécurités، ضربوا الغاز باش يبعدوا العباد. العباد ثم شكون عاود ضربهم بالغاز، ولات كر وفر ومشاكل ومشكلة كبيرة. معناتها الحمد لله وفات كيما هكاك، sinon كان جيت في وسط ال local من بعد كانت نجم تكون catastrophe. السيد اللي منظم الحفلة مسكين مضرور، وباش نقول لكم راهو مضرور خاطر ب les chiffres انا عندي على علم نتاع ال cuisine interne اللي شنيا صاير، اللي السيد مضرور في 15000 اورو. الوليد اللي نظم، les sponsors اللي عطاه الفلوس، راهو العباد الكل تصور سينما ونحن فما حتى واحد واحد بركة داخل بالفلوس. وان شاء الله ربي يجبر عليه، وان شاء الله ان شاء الله بقدره ربي راهو باش تتجبر العباد وباش تعاود ان شاء الله date، الله اعلم وقتاش، هذيك هما يتفاهموا في بعضهم. Mais باش نقول لكم راهو عيب ما يجيش، ناس جاية باش تسهر ولا جايبه معاها سكيكر. رانا في ميلانو، كي نقولوا ميلانو راهو ما نحكيو على حاجة haut niveau في ايطاليا، باش ما ترجعوناش لتالي. Au contraire، البارح تصير سواري نتاع grand toto البارح في ميلانو وتعديت وسهرت العباد، ظهر لي نهار السبت وجوا بيهم. ما علاش الشيء ذا يصير معنا كان احنا؟ علاش احنا توانسة مانيش خايبين à ce point، mais علاش يجيو اربعة كعبات يفسدوا على الناس الاخرى؟ الناس جاية من بعيد، ثم عائلات جايه. عليه خويا، وان شاء الله ربي يهدي الناس الكل.